معنى شهادة أن لا إله إلا الله. أخ شهادة لا إله إلا الله شهادة در معن هدو. لا أحد يستحق أن يعبد إلا الله. تحا واتحونا حق دولش شين عبادة درها. تقول أنا أكفر بجميع ما يعبد من دون الله. أس أعول أس كفر دو أي صدق أست أسوتتيش مصارغ شين عبادة ديش بول. أثبت العبادة لله وحده لا شريك له. أس دعواتو أس أغدو الله عبادة. لابد في لا إله إلا الله من ركنين. لا إله إلا الله شرك خلي شونها. الركن الأول تنفي وتكفر بجميع ما يعبد من دون الله. دوحة ركنة إذا حدق أستر حدثتي يشار أحتيتلا تردعونا إذا ميلدل همان شين عبادة ديش. الركن الثاني إثبات العبادة لله وحده لا شريك له. أق مصر أهم لقاش شوط أحد أحتيلا تردوت إتش أقدردوت الله هنتحن عبادة در. وكما نشهد أن لا إله إلا الله لابد أن نشهد أن محمدا عليه الصلاة والسلام عبد بشر. لقشت أح شهادة مدال در الله وتر قتاب عبادة حق دوشوات إشت أح شهادة دال بديز بايمر تنا إلتش خلر لا يعبد عليه الصلاة والسلام أدم دو تنا عبادة ديش دات وهو نبي عليه الصلاة والسلام لا يكذب إذا بايمري إلتشو إذا إيش بشأ تبي تنتوه فالذي يدعي أن للنبي صلى الله عليه وسلم شيئا من الربوبية فهذا لم يشهد الشهادتين أق إلتشنا ربوبية تن حق قابل ديا شجع إذا تن قا ربوبية دو إل بوش شجع إذا شهادة شيء شهادة تن قوتش ده تون